السلام عليكم. بفضل الأرباح الكبيرة التي يجنيها نجوم كرة القدم، فإنهم يفضلون اقتناء السيارات الرياضية السريعة والفارهة، وبينما العديد من اللاعبين يقودون سياراتهم بطريقة نظامية وحذرة، يلجأ آخرون لاختبار سرعة السيارة على الطرقات العادية، ما تسبب للكثير منهم بحوادث خطيرة، إما بسبب السرعة أو القيادة تحت تأثير الكحول. لذا سنقدم لكم في هذا الفيديو أشهر 6 لاعبين دمروا سياراتهم الفاخرة ونجوا من الموت بأعجوبة. 6. مارتن كاسيريس. في عام 2013 تعرض الأوروغواياني مارتن كاسيريس لاعب يوفنتوس لحادث سير خطير، حيث أصيب بجروح في فروة الرأس والوجنة ولم يتعرض لكسور في العظام. ووقع الحادث عندما فقد اللاعب السيطرة على سيارته، حيث كان يقودها مخمورا بعد منتصف الليل بقليل، فحطم كاسيريس سيارته فيراري 458 إثر اصطدامه بسيارتين متوقفتين ومحطة للحافلات. 5. أرتورو فيدال. في عام 2015 تعرض لاعب بايرن ميونخ لحادث مروري قوي بينما كان عائدا مع زوجته إلى المنزل وهو في حالة سكر شديدة، مما تسبب في تدمير سيارته الفيراري. الحادث وقع على طريق سريع خارج العاصمة الشيلية سانتياغو مباشرة بعد مشاركة اللاعب في مباراة لمنتخب بلاده تشيلي أمام المكسيك في كوبا أمريكا. 4. إيفر بانيغا. في فبراير عام 2012 احترقت سيارة لاعب انتر ميلان من نوع فيراري وهو في طريقه إلى ملعب تدريب فالنسيا للمشاركة في التدريب المسائية، عندما كان لاعبا آنذاك في صفوف النادي الإسباني، فتحطم جزء كبير من سيارته الفيراري بعدما اشتعلت فيها النيران بمحطة بنزين في محيط المدينة الرياضية في فالنسيا. 3. لويس ساها. في عام 2011 كان لاعب مانشستر يونايتد سابقا وإيفرتون في ذلك الوقت الفرنسي لويس ساها محظوظا جدا بعد نجاته بأعجوبة من حادث سير مروع، فقد دمر سيارته الرياضية الزرقاء فيراري 458 والتي تبلغ قيمتها 180 ألف يورو بعدما فقد السيطرة عليها واصطدم بسور خارج أحد الأنفاق، وقد نجا مع معاناته من ارتجاج طفيف. 2. نيمار. في عام 2016 دمر نجم برشلونة جزءا من سيارته الفيراري بعد تعرضه لحادث سير وهو في طريقه إلى مركز تدريبات النادي الكتالوني تمهيدا للسفر لمواجهة ريال سوسيداد في الدوري الإسباني، ولم يصب البرازيلي بأذى، لكنه لم يشارك مع برشلونة في تلك المباراة التي شهدت التعادل. 1. كريستيانو رونالدو. في بداية عام 2009 فقد نجم ريال مدريد الإسباني السيطرة على سيارته من نوع فيراري في نفق بالقرب من مطار مانشستر عندما كان يلعب وقتها مع مانشستر يونايتد، حيث كان متوجها للتدريب الصباحية لتصطدم سيارته بحاجز على جانب الطريق وتلحق بها أضرار بالغة، بينما نجا النجم البرتغالي دون إصابات قوية. بعد المشاهدة لا تنسوا تشجيعنا بالإعجاب والتعليق ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم، ولكي يصلكم كل جديد اشتركوا الآن.